في حدود الاحترام، في حدود الادب. ما انت بتشوف دلوقتي السوشيال ميديا والقنوات اللي هي دخيله علينا، ما دي حرب على اهدام الثقافه في الوطن العربي، على ضياع الشباب وخاصه الشباب المصري، ان خير جنود الارض هم الجنود المصريين. فبيدمر لك الجندي المصري، الشباب اللي طالع جديد ولا عنده فكر ولا عنده ثقافه ولا عنده دين ولا عنده علم ولا عنده يعني ده اقل يعني اصبح كتير. لكن في شباب برضو ما شاء الله علماء، وفي شباب هم دول اللي ترمي عليهم السوشيال ميديا تبقى هم دول الهدف الاساسي الايجابي. يعني نرمي الضوء على او نلقي الضوء على الشباب المخترعين، الشباب الاطباء اللي شايفاهم ما شاء الله، الشباب اللي في الكوره وشايفاهم في كل الالعاب وفي الفن، يستحقوا ان انت ترمي يعني تبص عليهم الضوء. لكن بتخفي الناس اللي هي تستحق وتحرض لي وتبث لي الشيء الضار. طب مين المخطئ في الكلام دوت؟ يعني هل الاب والام هم السبب في انتشار التعفن الفكري اللي هو موجود على الساحه دلوقتي، ولا هي مين السبب وازاي نقدر نعالجها؟ المشكلة الأب والأم مفروض إنه ما يعطوش الولد الموبايل حتى يصل الجامعة في الفترة دي، ويفرض عليه القراءة للكتاب عشان الولد يتثقف ويقدر يتعلم وهو رايح مرحلة للجامعة. أنا شايف الشباب أغلبيتهم يروحوا للجامعة وهو ما يقدر حتى يعمل بحث، ليه؟ ما عندوش ثقافة نهائيا، لا تاريخيا ولا علميا ولا أدبيا. ما عرفش المسار ده ماشي لأين. أنا أتمنى من الدول العربية أن تقفل النت من الساعة 6 مساء إلى الساعة 8 صباحا عشان نستقيم في الحياة ليس مستقيمة في الوطن العربي، نستخدمه استخدام خاطئ جدا. الأب والأم طيب لازم هم النواة الأولى اللي هم المراقبة على أولادهم، ما يعطوهم موبايلات. تاني حاجة لازم ياخذوا محاضرات الأولاد في المدرسة عن مدى أهمية الكتاب في حياة الإنسان. كنا زمان نروح المدرسة كان في مكتبة في المدرسة وكنا نسلف الكتب منها ونوقع نمضي ان احنا استلمنا الكتاب الفلاني، ما تنخلصوا نروح نخلصوا في الويك اند، اجازة الاسبوعية خلص الكتاب ورجعوا. يعني كانت في منافسة، عشان كده طلعوا عندنا علماء ودكاترة متعلمين متفاهمين، فرضوا وجودهم على الأمة على الغرب كله كامل. الآن فين الشباب؟ رايح الشباب تايه ضايع نهائيا. فلا بد، والإعلام له دور كبير، فلا بد نرجع إلى ما كنا عليه. فاصبحت السوشيال ميديا حرب فعلا يعني الكترونيه على الامه العربيه على الوعي العربي. لكن الوعي الاوروبي هتلاقيهم زي ما الدكتوره قالت، الشيخه فاطمه قالت، ممكن التليفون من الساعه 6 بيتقفل في البيت، الاولاد بتخش. انا دخلت طبعا سافرت بره في اوروبا وشفت في بيوت كتيره جدا الطفل بيجي او الطالب او الابناء بيجوا من بره، عندهم على فكره اسر، عندهم اوقات للفطار الغداء العشاء، بتلاقيهم يتلموا كلهم على سفرة واحدة. اللي احنا مش نعمله هم بيعملوه، اخدوا الحسنات اللي كانوا بيعملوه زمان. التليفون ده او الموبايل ده والحاجات دي اللي بتخرب الدماغ، لان احنا شبابنا بيبص للمنطقة اللي هي مفقودة شوية عنده، عايز يبقى فري، عايز يبقى مش عارفة ايه، معلوش ضغط. فحاجات كتير شغلوه بحاجات بيبثوها. حتى هتلاقي فيه على السوشيال ميديا قنوات إباحية للأطفال الصغيرين بتمثلهم حاجات في قلب الحاجات الإباحية. طفل بيتفرج على فيلم زي حاجه بسيطه للاطفال كرتون، تلاقيه بيقطعه بيجيب له حاجه في بعض الاحيان اباحيه للاطفال، فيلم كرتون. فدي حرب. افلام كرتونيه كرتون، وبعض الاحيان كده بتلاقي الفيلم اتغير الى فيلم حاجه ثانيه. الاسره على فكره يا شيخه فاطمه بيتفاجئ. انا شفتهم بره، الاولاد اول ما يخشوا في تيبل بره موجود، كله بيحط موبايلاته وقت الغداء، في مذاكره، لكن ما فيش موبايل بتمسك الا عشان المكالمات او حاجات تجيب حاجات مفيده من على الموبايل.